السلام عليكم خاوتي، هذا الفيديو اعلان ال Fifine Stream Deck تاعهم اللي بزاف شباب بعثوه لي. اعلان ال Fifine لل D6 تاعهم، ما على باليش هو Stream Deck. اللي ما يعرفش وشنو هو Stream Deck، Stream Deck هو هكا جهاز صغير كيما هكا فيه بزاف ازرار ويختصروا لك بزاف صوالح. مثلا هكا تحط فيه تطبيق، غير تكليكي يفتح لك تطبيق direct بلا ما تروح تعيي روحك يعني تفتحه بالماوس والله ما على باليش انايا. وتاني تقدر تحط اصوات، يعني sound effect ات كيما هكا، وتكليكي ويجيك الصوت normal، ومن بعد نوريكم كيفاش. المهم خوتي نخليكم مع ال unboxing المعوق اللي درتو وتفرجوا، ما تفرج ما على باليش واش نقول لكم والله، parce que مانيش عارف واش راني ندير، غير هكا باش ندير الاعلان ونتهنى. المهم نخليكم مع ال unboxing الجميل. وهنا خوتي كي بديت نجرب فيه ويعني okay ما تقولوليش وشنو الصوت اللي خرجته. المهم خوتي خليكم كاع الروابط تاع Stream Deck هذا لتحت في الوصف، يعني اللي حاب يضرب طلع عليه راح تلقى كلش لتحت، راك تعرف يعني صوالح هذه. وبصراحة انا جربته منه وكان بزاف شباب خوتي وما نقصوا والو، même السعر تاعو ماشي غالي بزاف. المهم نقول لكم يعني صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم واكثروا من الاستغفار وما تنسوش بر الوالدين، والسلام عليكم.